راني غاية. الحمد لله، الحمد لله يا ربي. انا صوفيا اللي كنت نقول لك. واه، نديرك خويا haut-parleur. الامر مهم. واه خويا، تفضل. نحكي لك ولا طلعيني في ال live ونحكي لك؟ شنو هذا الامر؟ يقول لي. ها سني نقول لك، لا اله الا الله محمد رسول الله. صلى الله عليه وسلم. نحكي لك على الجزائريات واش راهم دايرين في تركيا. اوه. قصة ما لا نهاية، قسما برب العزة. غير نحكي لختي واش كاين عندي، حتى الأسامي تاع السمسارات اللي يبيعوا في بنات الجزائر الأتراك والسوريين والأكراد، وراهم بالحمل دوكا في أفجيلار، راهم كاملين بالحمل، وكما نقولوا غير في الواد، لا عقد لا حتى حاجة، كامل عليا. يو. والله يا سليمة غير كارثة، والله العلي العظيم غير كارثة صايرة. وانت وين راك دروك؟ وين راك تا؟ وين راك دروكا؟ انا دوكا راني في، خرجت عندي 10 ايام من تركيا، راني في اسبانيا. علاش خرجت من تركيا؟ خرجت تركيا، ما هدوني بالقتل، حابين يقتلوني. علاش؟ حابين يقتلوني على خاطر انايا سبيتهم، قلت لهم سبيهم في واحد القناة الجالية الجزائرية في تركيا، هيا سبيتهم، حرشوا عليا شواكرهم، حابين يقتلوني، كيف فاهمه؟ اه. اقسم بالله العلي العظيم، والله انا في عواجر وعلي 27، وحق ايات الله، والله والله الشيء اللي راح نحكيه لك سيدي ما اقسم بالله راهو صاري في تركيا. على بالي. والله صاري. سمعت والله بها. صاري. سمعت بها هاد الهضرة، وطلعت عندي وحده قالت لي نفس القصة. واش نقول لك انا، تحبي طلعيني في ال live، طلعيني في ال live نحكيها en plein. لا، احكيها غير هنايا، راهم يسمعوا منا parce que pour éviter de signalement. احكيها هنا، راهم يسمعوا فيك. تفضل اخي، من الاول حتى التالي، يلا نعطيك كاع الوقت. شوفي سليمة، شوفي، انايا كنت في تركيا عايش normal، فهمتي؟ خدام في لاليلي، في واحد البلاصة يقولها لاليلي، سمعتي ليا؟ اه. هادو كاينين سمسارات، نعطيهم لك حتى بالاسم واللقب. اه. كاين بالاسامي تاعهم، راهم في واحد البلاصة في تركيا يقولوا لها شاناكلي. سمعتي ليا؟ اه. يقول لها شاناكلي، طلعوا في بنات الجزائر، اروح نزوجك، تبيعها تدي فيها 200 مليون، تدي فيها 200 مليون، يعطيوها غير خاتم ويعطيوها شوية، شري لها شوية تاع ذهب، ويدخلها عنده normal، يفعل فيها ويترك فيها بلا عقد وبلا حتى حاجة. ومن بعد هذيك المراة، هذيك الطفلة اللي طلعوها، تمل من حياتها، فهمتي عليا ولا ما فهمتيش؟ واه واه. تعرف في تركيا ما عندها شكون اللي يستقبلها في تركيا، ما عندها حتى واحد، تروح من هذا لهذا، من هذا لهذا. افجيرار كاينه واحدة بلاصة يقولها افجيرار، معبيه معمره كل بالكروش. ويا. تجيبك. وراهم ساكنين هاد البنات، وراهم ساكنين، وراهم ساكنين هاد البنات، وراهم. الو، ها ولا غير في الواتساب راه déconnecté. الو. الو سليمة. وا خويا، ههدر. هاني نهضر ولا انت ماكش تسمعي فيا؟ انا نسمع فيك، انا والله مصباح نقول لك الو الو. لا، مانيش نسمعوا فيك. وراهم وهاد البنات وراهم دروك؟ راهم في تركيا كاملة، تركيا تركيا. ما راناش قبض بلاصة بالقدا، قبض بلاصة وقلع اللي كيتما، ما راناش نسمعوا فيك غاية. من البلاصة واني قاعد نهضر بالبعض. ايا روح. هكا كيتسمعي؟ اه. هكذا تسمعي؟ اه. قلت لك هادو السمسارات ساكنين كامل في شاناكلي، كاين من غيليزان، كاين من تيارت، كاين من وهران، كاين من اجي سونتر، كاين من قسنطينه، كاين من باتنة، المهم الجزائر partout. وهذه طلع هذه، كيف فاهمه؟ عاد تجارة normal، سمعتي؟ واه. راهي عاد تجارة، نعطيك الاسامي تاعهم، ما عنديش مشكل. انا حبيت نحكي، نقول لك صراحة، حبيت نحكي بوجهي، والله حبيت نحكي باش يقولوش بلي راهو خايف ولا كذا، ولا هما كانوا راح يقتلوني. انا هربت صراحة، انا هربت. انا كنت خدام لاباس بيا في تركيا، لاباس، عندي الاقامة تاعي بكواغدي، كلش تاعي réglementaire. واه. انا خفت على روحي، خفت نعود نموت، هربت. كاينين جزائريات من هكذا ومازالوا في الحرام، مازالوا في الحرام. والديهم وراهم؟ والديهم خويا، والديهم وراهم؟ اسمعي، دوكا كي تطلع هي ودير تبهديله كيما هذه، ما بقاش تهبط للجزائر، ما بقاش. تخاف. يروحوا يديروا تخاف. يروحوا هما دوكا، يروحوا لل consulat ويقولوا لهم جينا نجنسوا ولادنا، هاتي العقد المدني، يقولوا لهم ما كانش العقد المدني، القنصل اللي يحاوزهم، سمعتي؟ واه. حابين يديروا عملية تهجير للمجتمع الجزائري. حابين يدخلوا علينا الكبابل، وحنا ماناش محتاجين الكبابل في الجزائر. انا مانيش عايش في الجزائر، بصح تغيظني بلادي بصراحه، راني نقولها لك هكذا. تغيظني بلادي باش يجيبونا الكباب اللي يعيشون في بلادنا ويحوسوا يجنسوهم باللي راهم جزائريين. ومن يولدوا ما يعطوهمش الجنسية التركيه؟ من يولدوا معاهم تماك ما يعطوهمش الجنسيه؟ لا لا، كنت ولد في تركيا يديو لها. انا نعرف قانون مليح واش راه يقول. كنت ولد في تركيا يديو لها طفل كيعود ما عندوش النسب، كيعود ما عندوش باباه وما عندوش carnet famille، كيف ما عندوش حتى كارطه، فهمتي؟ يديو لها طفل في تركيا، فهمتي؟ اه، يدوا l'assistante. يديو الاولاد في تركيا، يديو، ما يخليوهاش، ما عندهاش باش تروح تزيد حتى في la clinique. في تركيا كلشي بالدراهم، فهمتي؟ باش تروح تزيد تخسر واحد 30 مليون تصور الجزائر ولا 40 مليون. منين جاوها 30 مليون ولا 40 مليون؟ ما عندها منين جاوها. ما راهمش زعما يولدوهم في الديار؟ يولدوهم في الديار. كاينه، قلت لك، عصابه، نعطيك الاسامي تاعهم حليمه. نعطيك الاسامي، نكتبهم لك الاسامي. انا قلت لك مانيش خايف من حتى وحده. راني نطلع هكذا، des fois نطلع وزادوا شهروني زعما بالفوتو تاعي ويقولوا لي سنبل اغا زعما، فهمتي؟ وانايا والله دلال الخير، انا ما نحكيش على مراة جزائرية فحله راحت تزوجت وبالعقد تاعها المدني، راني معاها، تزوجت، ربي كتب لها مكتوبها، تزوجت في بلاصة normal عادي. بصح ماني ضد هاد البنات اللي راهم يطلعوا لا عقد لا حتى حاجه، ما كان حتى حاجة تثبت باللي راهي متزوجه، وتروح لقدام ال consulat ودير. عييت نوصل صوتي، والله سليمة اختي غير عييت لك. علاه ما جيتش عندي انا؟ بس انا نبغي les preuves خويا، les preuves. انا نبغي الدلائل ونبغي الاسماوات ونبغي التصاوير ونبغي كلش و les adresses، كلش. شوفي اختي، شوفي شوفي، دوكا انا ما نقدرش نتبع وحده حتى تعطيني l'adresse تاعها، فهمتي كيفاش عليا؟ علاش يعيطوا لك سنبل اغا؟ كنت تخدم بنسا نتايا؟ لا لا لا، ما نخدمش بالنساء انا اختي، خدام حلال حلال. وانت وين عرفتهم؟ وين شفتهم؟ قال لي راهم في تركيا، راهم يشوفوا النساء هادو اللي مخطوفين. انت وين عرفتهم؟ اسمعي، كاينين بنات معايا، كاينين بنات جزائريات فحوله معايا. تحبي نعطيك les comptes تاعهم؟ نعطيك les comptes تاعهم. عطيني contact ماشي les comptes. انا ما نتعاملش ب les comptes، نتعامل بال contact. هي نعطيك ال contact تاعهم، تحكي معاهم هما يحكيو لك اختي العزيزه. وعلاش ما تجيبهمش عندي؟ جيب لي هذا ال groupe، parce que هذا ال groupe déjà سمعت بيه تاع جزائريات اللي راهم هاربين من تركيا ومازال ما اتصلوش بيا. كانوا باغيين يتصلوا بيا، مش عارفه مناش راهم خايفين. خايفين؟ ماشي خايفين، هما هكذا، هما يقولوك يبريو رواحهم اختي العزيزه، يبريو رواحهم اختي العزيزه، يبريو رواحهم. كاينين السمسارات يبريو رواحهم، يقول لك انا متزوجة وانا بكواغطي وانا. اقسم بالله ما تسعة وحده عندها carnet famille في تركيا، غير هذا اقلية قليله اللي متزوجة في تركيا وعندها carnet famille. يتزوجوا مع الاكراد، مع السوريين، عرفي بالفاتحه. تعرفي كيفاش عرفي بالفاتحه؟ نعرف نعرف، واه نعرف نعرف. صح، وهذا النساء اللي طلعوهم من تركيا عندهم des agences؟ كيفاش انها تكونتاكتي وحده من الجزائر وتطلعها زعما بجوارينها، تكون عندها déjà معرفة معاها من قبل؟ كيفاش؟ مين تجيب الشيرات؟ شوفي اختي، ما تكون عندها لا معرفة لا والو، غير يديروا كيما نقولوا اعلان اللي حابة تتزوج في تركيا وهاي كيفاه وهاي كيفاه، فهمتي ولا ما فهمتيش عليا؟ هيا كي تقولها. وين اعلان؟ في الفيسبوك؟ في الفيسبوك؟ إيه، في الفيسبوك، في الجالية الجزائرية في تركيا. وكاينه وحده صحابايا، مكتوبة صحابايا تركيا. وكاينين بزاف les groupes حالينهم، يجيبوا يطلعوا فيهم في بلاد. اقسم بالله يا سليم، انا قلت لك رانا في ليلة تاع عواشر، وقسما برب العزة وقسما بالله. صادق صادق، امنتك امنتك امنتك. وطلعت عندي وحده وقالت لنا صاري فيا مصاري ومبلين عليها في دار ولتنا carnet. قالت لي، لك بغا يزوجوها بواحد صغير، وكي راحت قالت روحها متزوجة بواحد كبير عليها وما قالت كي دير تهرب. امنتك. يبيعوها اختي، يبيعوها من الخرافيم، يدوا فيها 70 مليون. يعني بنت بلادها جزائريه، كيفها تروح تبيعها؟ صحيتي، كيف تروح تبيعها؟ راهم نقول لك صراحة راهم يخدموا في الدعاره باتم معنى الكلمة في تركيا. اقسم بالله عادوا شيعين، عادوا اي واحد سوري، اي واحد كردي، اي واحد تركي، اي واحد كذا، يقولوا عليك وعلى الجزائريه. اصبح لحمهم ارخص من الدجاج. يو. قسما بالله، والله العلي العظيم، راني قاعد نهضر واني قلت لك مستعد نهضر بوجهي، ما عنديش مشكل نهضر بوجهي. انا هدوني باش يقتلوني اختي العزيزه. صح خويا، ما تعاودش هاد الكلمه، ما تعاود ما تكررش هاد الكلمه، صح، ما تكررش هاد الكلمة باش ما يقولناش ال live. صح خويا، قولي انت ما علاقتك بهم وكيفاش عرفتهم وكيفاش تعرفت عليهم وكيفاش وصلوا لك، وهل جات عندك وحده وشكات لك؟ شوفي اختي، انا نخدم في واحد البلاصة فيها ال touristes، كي معايا في تركيا، في واحد البلاصة يقول لاليلي. سمعتي؟ انا نخدم على برا brancheur. نخدم على برا، نجيب les clients l'hôtel، تجي مثلا وحده تسقسيني على حفافه، ندير حفافه. كل خطره تجيني جزائريه، خويا ما تعرفش ال consulat وين؟ نقول انا نعرف ال consulat، علاه؟ غير خير في شي consulat. 30 حاله، 40 حاله، والله العلي العظيم اختي سليمه، والله متزوجين زواج عرفي بالفاتحة ويهرب يخليها، وكاين اللي مكبله هكذاك ما عرفش، ماهيش عارفه حتى ولادها منين. خلي من الاكراد وخلي من السوريين وخلي من العراقيين وخلي من الاتراك وخلي راهم هاملين في تركيا، والله العلي العظيم هاملين والله. راهي كارثه. السمسارات انا نعطيك اساميهم، نبعثهم لك هنايا في الواتساب، نبعثهم لك بالاسم، تعرفي بالاسم واللقب. وكاينين زوج اخوات جزائريات، وحده وهرانيه وحده تيرتيه، متزوجين بكواغطهم ب carnet famille، فيهم وحده تمثل الجالية الجزائرية في تركيا. والله العلي العظيم اختي العزيزه. قولوا والله. راهم يحاربوا معايا في الشيء هذا. فيه ناس هذه اللي راها تحارب معاك. ها؟ اللي راها تحارب معاك جيبها لي غدوه نسحقكم. والله نجيب معاك اختي العزيزه، غدوه نجيب لك النوامر تليفون تاعها. وماذا بيك الا راهم بلايدي دروك جيبهم لي دروك نهضر معاهم في التليفون privé. اختي والله ما دوك نشوف طرف التليفون، والله ما شكيتش على قد الساعه. دوكا راهي عندنا حنا الوحدة تاع الليل. قاعد نخاف نديرونجيها ولا حاجة كيما هكذا الصباح. ارسل لها message، بالك تكون نايضه، قولها بلي تدخلي في appel à trois مع سليمة la psychologue. شوف تشوف معاها خويا، وغادي نسجل ال numéro تاعك وغادي نعيط لك صاحبي. اه يا OK، ماشي مشكل. صح اخويا، merci beaucoup، شكرا. صح، سلام. صح اخويا، السلام عليكم. يشرك واحد فمه نشركه له من القنت القنت. OK، شكون شكي كيما اللي كانوا يشاركوا فيهم باغي يوسخ من الجزائري اصلا موسخه، حاشا امك وما والناس الزينة ولاد الرقيه. OK، يلا مشي تقودي انت ومنا ومنا. تزوجوا، واه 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 واه، طلعت عندنا، راكم عارفين اللي طلعت عندنا هذيك اللي قالت لك طلعوني زوجوني، هذيك هي اللي كتبكي وقالت لكم بلين عليا غوريانه. شيرة من غليزان تقولي لي مروكيه، ها هما شجب غليزان حواجه مروكيه، ها مشات ما تروحيش ترنكي. السيدة يحكي بحرقه، السيدة محروق.